عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا شلون شاركوا وياكم محمد ايكم من قناة، طبعا تعرفون اسمي. اليوم راح نشرح لكم مكان سري بخريطة موقع شنو وقت اضافي. طبعا اكو هواي ناس قالوا انه الاماكن السرية يعني تقدرون تطبوا لها. حبيبي المكان السري هنا انا بالي هذا بالدرجة، واعتقد الكثير يعرفونه. طبعا هذا من خالتي ياسر، راح احط له tag بالفيديو ان شاء الله. okay شوف مثلا انت هنا هسه شوف المكان، يعني من هنا قصدي احنا ننزل او مثلا هذا هنا صندوق او اي شيء، تجي مثلا واحد واقف هنا، تجي الجزرة وتتقدم، مجرد ما تتقدم راح يدخل. بس انت هنا شو تسوي؟ تجي شوف كنت تعدل وهاي كل شيء، صرت تشوف تقعد، okay تقعد بعدين ترجع تتحرك شوية، شوفها راح يدخل. okay هسه دخل، شوف هسه ما حد يشوفك، شوف ياسر هسه لو ما عليه من الصبح ما يقدر يقتلني، بس يقتلني بشنو؟ بالقنابل، يعني اذا شمر عليه قنبلة هسه راح يقتلني. okay بس انا اجي ازحلق واقدر اطلع راسي من هذا. okay بس طلع بعد ما اقدر اطلع الا انتحر. okay شباب خلنا شلون اقول هسه يقتلني هذا، يقتلني يا معود، يقتلني بعد القنبلة، بعد القنبلة، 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 بعد القنبلة ولد شلون بيها. okay يعني هنا بس ما يقدر يشوفني، ما يشوفني كلش، بس بالخريطة يشوفني انه انا قاعد هنا. تقدر انت تقتل اكثر عدد ممكن يعني، وتقدر تقنص كذا تقنص، بس بالمسلح مو حلو تصير، بس مجرد بالكشاف هجوم دعم. يلا اقتلني يا اخوي، لا ما قتلني بس يلا اقتلني، اقتلني، يلا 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 اقتلني يلا، ما يقتل. okay عرفت شلون يدخل شباب، خلينا ننتحر، خلينا ننتحر احسن شي. ما صورتني الصراحة، طبعا لا اكو اماكن حلوة كلش، يعني للقناص والغش، الاماكن هذه. لا اماكن مثلا قاعد اشوف هذا المكان كلش حلو، تقعد ولا احد يشوفك، تطلع من بعيد، بس مو شخصيات من مدينة تنعرف. فيساعدكم شلون تدخل هنا. هذا شلون تجي تقعد، شوف كلش تكون سريعة كلش، تقعد ترجع شوي تتحرك شوي من هنا، شوي تتحرك، تتحرك شوي زين، تقعد تشكل، فانت تتزحلق وترجع ترجع ترجع، خلاص خربطة كمان نزل عيد. انا تقدر تطب لها بسرعة، بس انا شو طبيت لهم تحرك، طب بسرعة يلا يلا حرك يلا ولد عيد، خلاص روح حبوبة يلا. طبعا مكان سري اعتقد يعني هواي يعرفونه، هواي ناس يعرفونه، وما يعني ما يحتاج شيء بالدخول يعني، بس حلو بالكتب، بس دير بالك اذا قتلوك بقنابل يعني روح من غير جهة. شنو السالفة يا حمد؟ طيب شنو السالفة؟ هو طبعا يدخل من فوق ينزل لي جوا، لا ما طفر طفر، يلا يلا اخوي ابي اخلص الوقت، يلا هي هيك الطريقة. اطب قبل طبعا شي ياسر يمي ما جاي اقدر اطب، وخر شوية خلي اطب، وخر وخر ولك بابا قال وخر، ما راح اقدر اطب مدام هو يمي، ولك وخر. ها انطب اصير انطب وخر اخر بالفيديو يعني، بس ما قلت لكم شباب هو هيك يطب، بس ما اقدر اطب لان هذا ياسر يمي خذ خبزه جيب سكينة، تعال هذاك سكينة حبيبي، سكين موتتني هنا هيجي وترجع. سيف القرآن يلا وياك طب يلا شنو السالفة؟ ما في شي ما قلت علي، اعتقد ولا طب بعد ما يطب مرة ثانية، طبعا ما اعرف شنو السالفة. طبعا طب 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 حبوب طب ابو سيدك شنو السالفة؟ يعني انت الطريقة بس ما قلت لكم وعلمتكم. والله يعني يجوز من يطب بعد ما يطب مرة ثانية. المهم هي هيك الطريقة، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، وإذا ما عجبكم تسووا dislike ولا تباوعون الفيديو أصلا ولا تعلقون. okay، اكو اماكن سرية ان شاء الله راح اكتشفها واعطيكم اياها ان شاء الله بخير الله. هذا المكان نفس ما قلت لكم الكثير اعتقد يعرفونه، ما يحتاج شيء، مجرد تتقدم هنا تقعد وترجع لوبات شوي من هنا من هنا هو راح يدخل، بس ما يمكن شيء دخلت بعد ما جاي يدخل، ما جاي يدخل. ولا نكون انتهينا من الفيديو، بناخذ خوش مكان هذا شوي اخر. okay، ونفس ما قلت لكم اماكن مكان سري غير ضمن الاماكن، والاماكن السرية تجيك بالحظ، يدش لك واحد يم اي شي قبل يدخل بالمكان. وهاي تحياتكم، يلا لا تنسون الاشتراك بالقناة. يعني اذا عجبك الفيديو عجبك سوي like واشترك، شنو يعني بها اذا ما اشتركت؟ ودعناكم.